أيضا من الأمور التي يجب أن تسعى أن تتعلمها في هذا الشهر هو أمر صلة الرحم. للأسف أن المصائب التي ابتلينا فيها في هذه الأيام قطيعة الرحم بين الناس. فلان ما بيكلمش أخته، وفلان ما بيكلمش أخوها، وفلان قطع عمه، وفلان رفع قضية على أخوه، وفلان بيضرب أمه، وفلان بيضرب أبوه. كوارث بتحصل. ماذا؟ هل هذه أمة الإسلام؟ هل هذه أمة النبي صلى الله عليه وسلم الذي كان يوصي بغير المسلمين خيرا؟ النبي صلى الله عليه وسلم كان يوصي أصحابه بغير المسلمين. جاءه عمر بن الخطاب في مرة يمشي في أجواء المدينة ووجد رجلا كفيفا يهوديا يطرق أحد الأبواب في الليل. طبعا عمر بن الخطاب يعرف كل أمة المسلمين، فحينما وجده لا يعرف أنه ليس مسلمين، فقال له: يا رجل، أي كتابين أنت تبع أي دين؟ قال: أنا يهودي. قال: وما جاء بك في هذه الساعة؟ قال: والله إني سائل، أنا فقير وما عنديش حاجة وكفيف وما بشر اشتغل، فسائل جاي بخبط على أي بيت كده، قعدت عليه بخبط عايز حاجة يعملها. فأخذه عمر بن الخطاب إلى بيته وأعطاه كل ما يريد. قال له: أنت إيه محتاج؟ محتاج أكل فول، محتاج فلوس، محتاج إيه؟ محتاج لبس، كل اللي أنت عايزه. ثم أرسل إلى خازن بيت المال. جاء خازن بيت المال قال له: يا هذا، لا خير فينا إن أخذنا شبابه وخلنا شيبته. سيدنا عمر بن خازن بيت المال قال له: ما فيش خير فينا إن الراجل ده لما كان شاب وفيه صحة كنا بنحسن إليه ونقول ده راجل كويس وراجل محترم وكل حاجة، ولما كبر وبقى عنده شوية السن خلنا شيبته تركناه. يا هذا خصص لكل أمثاله مثله. كل واحد في شوارع المدينة من أهل من النصارى واليهود خصص لهم طعاما وشرابا وقبل أن يمسكون منه من لم يستطع منه من العمل. فهذا كان خلق عمر مع غير المسلم. فننظر نحن إلى خلقك أنت مع أبيك، شيء محسن، شيء مفزع. تسمع قصص ولاد ضرب أبوه، شتم أمه وكذا وكذا، كيف هذا؟ تقول والله أصلا ما تعرفش عملوا إيه وعملوا إيه وعملوا إيه. طيب أقول لحضرتك عشان إيه الموضوع ما يبقاش فيه كده. أنت عندك ثلاث أصناف دول لو كلمت من هنا إلى يوم القيامة في مشكلة. ربنا سبحانه وتعالى وضع الخلاف فيهم. مين هم؟ أبوك وأمك وأخواتك، وأبوهم وأمهم وأخواتك. ركز بس في الكلام ده. أبوك وأمك وأخواتك هم معروفين. أبوهم اللي هو أبوك وأم أبوك وإخوات أبوك اللي هو جدك وجدتك وعماتك وأعمامك، وأمك وأبوها وأمها وإخواتك اللي هو جدك وجدتك وخالتك وأخواتك. دول كده صلة رحم واجبة تجب عليك صلتهم إلى يوم القيامة مهما كان. شوف بقى اللي بيعملوا إيه الناس دي، مهما عملت عليك صلة رحم لهم. بيعملوه كويس، بيعملوه وحش، بيشتموه، بيسرقوه، بيضربوه، بيهنوه، بيقابلوه مقابلة مش كويسة، دول صلة رحم واجبة سنسأل عنهم يوم القيامة أيا كان ما يفعلون. لو قعدت تحكي عن اللي عملوه هنا في السنة الجاية برضه صلة رحم واجبة، برضه قطيعتهم تأثم عليها. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث المعروف: تأتي الرحم يوم القيامة تشتكي إلى الله عز وجل تقول: اللهم اقطع من قطعني. فبعض الصحابة سأل النبي صلى الله عليه وسلم: يعني إيه تقطع من قطعني؟ يعني إيه؟ قال: أي تسأل الله عز وجل ألا يتنزل برحمته على هذا العبد. يقول: يا رب زي العبد ده لما ما كانش بيرحم أقاربه في الدنيا، يا رب لا تنزل رحمتك عليه في الآخرة. أنت بتيجي تفكر في هذا الموقف يوم القيامة، هل تحتاج إلى رحمة الله عز وجل؟ لو كنت محتاج لها هتلاقيها عند أختك، هتلاقيها عند أخوك، هتلاقيها عند عمك وعند خالك وعند خالتك. تقرب إليهم وأحسن إليهم حتى تفوز بهذه المكانة